جميل جميل جميل، يعطيك الصحة. باش عدينا البرنامج ترقص. ليه كل شيء. نشوفوا دينيز شنو اللي محضر لنا. يا سوسن بالله توا ملا بداية موسم وملا توفيق، بسم الله ما شاء الله، يعني بديناها بالتميل وبشطيح. صراحة خيبة أمل كبيرة المرأة هذه اللي قدامك، والله العظيم خيبة أمل كبيرة. تعرف علاش؟ لأنه في الموسم الفارط سبحان الله قلت تحير الإمام في قلبها هكا، وربي سبحانه ورزقها الهداية وبسم الله ما شاء الله. في هذا. فما راعني إلا هاي دخلت تميل علينا، فيا ربي إن شاء الله ربي يسترنا وكا. لا لا لحظة لحظة لحظة، لا لحظة، خليني بالحق أنا بما أنها عزيزة عليا وهي تعرف اللي هي عزيزة عليا، نحب نذكرها بحاجة مهمة برشا. توبي من ذنبك يا هيفا فحسابك لو تدرين دنا، جاهرت الله بعصياني وقضيت على اللهو الزمنا، آمالك تزداد وعمرك يتناقص لم تبدي الحزنا، قولي بالله هذا عقل. يا ودي اسكت اسكت، انت بديتها من الحلقة الاولى معناها تعملي في sabotage ولا شنو؟ ماهوش sabotage. شبوكه شنو امام سحنون انت باش تعملي؟ كلمة حق، كلمة حق. شو معناها تتراجع؟ ربي يتوب عليك. سبحانه وعمي جو نحبوا نفرح. اسال الله لك الهداية. اسال الله لك الهداية. خليهولك انا البلاتو، اسمع فيه انت، اسمع فيه البلاتو. خليه عني. شنو هي الحكاية؟ بدينا نقدموا بسم الله ما شاء الله. صليوا على النبي، مازلنا ما بديناش راه. يعني حتى ربي يرحمنا بالمطر معناها ما نكملوش، غدوه الحي باش تولي صحراء ان شاء الله. يا قدور يا قدور يهديك يصلح رايك امان. صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. تفتي انت علينا صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. مغني ولا مفتي انت؟ يا جمهور صليوا على النبي معايا، صلوا على النبي، صلوا على النبي. برسومك شو مدخلك فيها انت، تشطح ولا تتكربس ولا تعمل poirier؟ لا لا مادام انا قاعد هنا يهمني، ما يسالش كي نبدا انا خارج الاطار. انت ناوي تخطبها، كي تخطبها وتاخذها احكم عليها اش تعمل واش ما تعملش. ما عزيز عليا المشكلة. طبعا خلينا نبداو، ما تبداوليش يعيشكم امان من اول مرة. باهي لا توا نبطل، صليوا على النبي، ما نبداوش امان من اول حلقة. يهديكم يصلح رايكم. بربريتا امسحها فيا بربريتا. شنو هي الحالة هذيا توا لينا فيها؟ يا ولادي ارزنوا عليها هكا، نلم واحد يهرب لي واحد، يا اخي في قسم انا ولا في قص يا ساسمك باش ما تهبلوناش عاد هكا توا يا عربي يا اخي في تلفزه ولا في روضة مان. شو كل حد يتلهى بروحه يعيشكم، نخدموا على رواحنا. OK ما قالتلكش اخطبني هيا باهي، ما تهبلنيش اقعد دور انت براس امك. تبكي عليا فين تبكي عليا؟ نرجعوا امان، bon نرجعوا امان يعيشكم. حلقة برنامج جديد، انا عيطت لي القناة خصيصا باش نحارب الرداءه والبذاءه والحكايات هذوما والعرك والمعروك. يعيشكم نسمعوا بعضنا ما نعيطوش، ناس تفرج فينا، ناس بالكدا يتفرجوا فينا راه، فهمت؟ donc هاي نرجعوا تويكا.